ومرحبا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله راح نديرو واحد الاكلة خفيفة ظريفة سهلة سريعة توجد تمتم وبنينه. نحكمو باطا تاع كومونبير، هذا président ولا طاسيلي ولا اللي جا، l'essentiel باطا complète يعني دائرة كاملة. نحكموها نديرو فيها des trous، وهذوك les trous نديرو فيهم الثوم. تومات نخيرو هذوك الفصوص الصغار كامل ولا فص نقسمو هكا morceaux ات صغيورين وندخلوهم في هذوك تقابي، يعني ما نحكموش توم كبير، يعني الفصوص هذوك الكبار صغيورين برك قيس ما يمدولنا البنة شغل تاع التوم. قلت لكم نعمرو هذوك التقابي بالثوم، ومن بعد نحكمو زيت زيتون كيما لهنا، نحكمو زيت زيتون نديرو نعمروها من الفوق بزيت زيتون كيما راكم تشوفوني انا درت لها بزاف زيت زيتون. ومن بعد نحكم les herbes de Provence ولا زعترة وندير لها من الفوق كيما هكذا، ومن بعد نغلفها بال papier cuisson، نغلفها مليح ونزيد نغلفها بال papier aluminium كيما راكم تشوفوا. انا غلفتها papier cuisson ومن بعد زدت لها papier aluminium هكذا، نغلفها مليح ونحطها داخل السنيوه اللي تدخل لل four. في هذاك الوقت نروح نحكم البطاطا، نحكمها بها بقشورها كيما راهي، نغسلها برك مليح، نحكها مليح يعني كيما راكم تشوفوا، نقطعها morceaux ات كبار ماشي صغار، نحطها في الماء تغلي تطيب لي نص طياب، ماشي نخليها تغلي حتى نطيب طيح، طيب لي غير نص طياب. ونروح نوجد la marinade، ندير فيها la moutarde، فلفل احمر، فلفل كحل، ملح، هريسه، tomate concentrée، توم، يعني واش حبيتو la marinade ديرو فيها واش حبيتو. نحكم هذيك البطاطا اللي طابت لي نص طياب نغمسها في هذيك la marinade مليح وندورها بهذاك الكامونبير في هذيك السنيوه اللي درت فيها الكامونبير اللي خدمته من قبيل. نحطها داخل هذيك السنيوه ساير داير بالكامونبير كيما هكذا وندخلها لل four. خليها في ال four واحد 20 minutes، ما واحد 10 minutes هكاك maximum، قيس ما تحمر لي هذيك البطاطا ونقدمها في صحن تقديم كيما راكم تشوفوا. تجي بزاف بنينه ويعني عجبتهم كامل وخفيفة. كيما انا هذه درتها جوية 7:30 هكاك تاع العشية، رحت نضت درتها تمتم خفيف ظريف وانتي وجدتيها، يعني ما تقعديش تخمي نهار كامل واش نطيب واش نطيب، كي تحصلي كامل ديريها وبالصحه والهناء. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette تاعنا تاع نهار اليوم. ما تنساوش ديروا j'aime، commentaire، تابونيو وتدعيو لماما ربي يرحمها. bye، مع السلامة.